وهذه خاوتي هذا الغول هذا اللي تشوف فيه قدامك، هذا الغول خاوتي هذه 160 مليون جزائرية، 8 ملايين مغربية، و25 مليون تونسية. صلي على رسول الله. 2007 ديزل، 250 الف كيلومتر، 231 PS، السعر هاولي. هذه شوية حامية خاوتي، هذه شوية سخونة خاوتي، 18000 اورو.